شنو هي المطالب ديالكم؟ المطالب ديالنا اولا الضمان الاجور ديال العمال اللي محالين على البطالة الاجبارية واللي جبرات واللي كانت الداخلية هي السبب الرئيسي في رفع دفتر التحملات اللي كان غادي يسرع بدخول شركة جديدة واللي كان غادي يحل هذا المشكل بسرعه. وسميتو العمال اللي جالسين دابا راه كاين العدد في تزايد، دابا وصلت العدد فيما يزيد على 60 عامل بدون اجره. هذه شهرين ما تخلصوا، شهرين ما عندهم حتى ما يعطيهم ولادهم، لا كرا لا ماء لا ضوء لا حتى شي حاجة. النقطة الثانيه، باغيين الجماعة الحضرية همشتنا وقصات النقابه، المكتب النقابي، في صياغة الشق الاجتماعي فيما يخص الشق الاجتماعي من دفتر التحملات. همشت النقابة بصفة نهائيه، ما طلبت، تعاملت معهم كان هذه الشركات مصفيه معهم الامور كامله، بل بالعكس، الامور ماشي بالصفة اللي تصورها رئيس الجماعة وتعامل على الاساس ديالها. وكنطلبوا اذا كان هذا دفتر التحملات هذا الحالي غادي يتم التسريع ديالو، ندخلوا في صياغة اتفاقية اللي كيجي بعد ملي كتدخل شركة جديده، او اذا تمت الصفقة من دور جديد ندخلوا في الصياغة ديال دفتر التحملات من دور جديد. حاليا واش باقي جاري الحوار مع المعنيين بالامر، مع لحد المسؤولين؟ الان ما كاين حتى تجاوب من اي طرف. السلطة حانيه راسها، كتضغط على patronat باش تسحب الاسطول ديالها، وال patronat كتضغط على العمال باش يحيدوا الاسطول ديالهم من هنا، لان الاسطول هو اللي مسفل سميتو بالسلطة المحلية وبالجماعه الحضريه، وحنا الاسطول هو عندنا عليه الركيزة الاساسيه، فيه كياكل الطرف العامل الطرف الخبز ديالو، وهو اللي كيجمعو وهو اللي مخليه صامد هنا. بالنسبة للاضراب حتى لين غتكون المدة ديالو؟ الإضراب مفتوح حتى إلى حين- المطالب، اذا مفتوح. إيه، مفتوح. اضراب حاليا مفتوح. شكرا سي. عبد الاله كويسي، كاتب العام قطاع النقل الحضري.